السلام عليكم، واش راكم؟ بخير، لاباس، صحة لاباس، الحمد لله. دائما مع أحياء سطيف، دائما نجيب لكم مقاطع هكذا، بربي ان شاء الله نعرفكم بسطيف complet. اللي ما يعرفش سطيف واللي ما يسكنوش في سطيف والولايات المجاورة لسطيف، اروحوا نعرفكم بسطيف بربي ان شاء الله. اللي jamais دخل سطيف يدخلوا لهنا مع les vidéos نتاوعي. ان شاء الله تعجبكم سطيف، ان شاء الله تجيو تزوروها. اللي ما زاروهاش ان شاء الله يا ربي تجيو تزوروها، باهيه باهيه تسخف. هيا دوكا واش نقولكم، نبداو الفيديو. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوناش بالاشتراك في القناة، وما تنساوش ال j'aime، كثرونا من les j'aime وجزاكم الله خير. هنا كما راكم تشوفوا راني مع تنظيفات رمضان. انا راني نبدا، بديت، ماشي نبدا، بديت راني كل يوم نخدم جهة. انا نقول لكم صراحة ما نحطش chambre نهار فريد ولا كوزينه نحطها نهار فريد. كيما الكوزينة نبداها من قبل، نهار لل potager، نهار للكوشه، نهار للفريجيدير. هاني نخدم في غدايا، نخدم في عشايا، وهاني ننظف ثاني. ماشي نجيبها نهار طول وانايا في نفيض، مش هكذاك. العبد يمد الراحة لعمرو. نشفى انايا مرت سلفي، هذه قصة. نشفى مرت سلفي نهار تنفض لك يا الكوزينة، تدخل ليها تجيبها من صبحة ربي وهي فيها، تحطها من السما للارض وهي فيها حتى يأذن عليها العشاء وهي مازال تعقبها. لي هذه الحيلة خوتي، ندير بعقلي وهاني نخدم. لهنا كيما شفتوا هادو البيبان تاع ال potager مخدومين من ال mélamine، او ما يحبوش الماء بزاف، تكبي عليهم الماء. والله انا حكمت راغيتهم ومن بعد جبت كنت الفوطه هذه تاع ال potager مشمخه ونعاود نشللهم غير بالكتانه هكذا، حنا نقولوا كتانه، ونعاود نشللهم. ومن بعد كي نشللهم هكذا نمسحهم كامل يتنحى لهم هذاك l'omo، نزيد نجيب وحده ناشفة نعاود نشفهم ثاني. هنا هاني خلصتهم نشفتهم، ها نضافو. شوفوا هنا البيبان هذو هنا، شفتوا؟ على بالي الاكثرية ما عندهم هذو هذا الزيت تاع البيبان هذو. شوف شتي الجلدة هذه كلها راح تطير. هاي هنا طارت، ها هنا طارت، هنا طارت. واني درت لها العفسة هذيك. ها شوف واش درت لها، ها واش ديروا لها، خصني نجيب لكم. ها هذا شتي السكوتش تاع الكسب تاع الفورنو، هذا ال rouleau يتباع ب10,000 الواحد. ها راح نزيدو ندور عليه كامل. هذاكم مع الوقت راهو، مع الوقت راهم يتنفخوا من الماء، من الماء، من الماء. راني هنا راني درت له، ها شفتو، ها يجي مليح، ها ما يجيش يعني باش على جال باش نستحفظوا بالبيبان. عبالكم مع الوقت هذا هنا هكذا عريان مع الماء يتنفخ يفزد الباب. نزيدو نديرو له باش يحكم لنا اطول مده ممكنة. ها هو مين يفزد لي السكوتش هذا نزيد نعاود. هذا هنا قديم، ها هذا السكوتش هنا قديم، دوك نزيد نعاود له. شفتو منها ثاني اللي راح نطيرو، لصقت بال Pattex والو كي يقولوا كنطيرو. ها شوفي هنا كيتقشر هنا مع الماء، دايما الماء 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 يتنفخ ويبزد الباب. هذا نديرو له العفسة هذه باش بيك. بسم الله. هنا عندي القارص، راني هنا غسلته، لازم هنا نغسلوه مليح، غسلته شللته. دوك رايحة رابي القشرة. كيما انا دوك راح ندير زوج حبات، راح ندير كمية كبيرة يا ربي تكفينا الله يبارك. نبدا هنا الرابي. هاني هنا من بعد ما رابيت هذا. قشور القارص. نجيب لهنا نحطهم هما الاولين. كيف نشلل الطبسي هكذا بالماء. هنا مبدئيا باك راني درت كاس ماء، الماء من بعد انا نزيدوه، نزيد كاس سكر. الحلاوة ثاني كيف كيف، اللي يحب يزيد يزيد. شوية vanille مغرفه صغيرة، l'extrait vanille، وهنا الحليب زوج مغارف، زوج مغارف حليب. نحرك هذو كل مع بعضهم ونخليهم على جهة. يخا نتحرك انا complet، خليهم على جهة هنا. من بعد نجيب الحبات هذوك نقسمهم هنا باش نعصرهم. نسحق العصير. نحيو العلف، des fois تنحي العلف بصح ولا غتلقاي لداخل كاين، تلقاي لداخل كاين. هيا هيا نعصروه. بسم الله. نعصر الحبات كامل. ها bye bye باي ميجيناش الفيديو. هنا عصرتها، نعاود نفرغها هنا مع هادو. هنا نفرغ كلش بالعصير بهادو القشور، ها كلش نديرو داخل. من بعد رانا نصفيوها العصير بهذا القشور. نديرلو شوية، نشلوها. نحرك هذاك السكر باش يذوب مليح، ونزيد الماء. راح نزيد الماء هنا. الماء ما نكثروش بزاف، نزيدو ونذوق على حساب الخثيره، ما نديروش مية مرة. هي normalement حبه قارص فيها اطرا ماء، normalement اطرا ماء. انا درت زوج حبات سما نزيد. المهم بعد انا نذوقوه ونشوفوه، نحركو مليح هكا. انا كيما في زمان رمضان، في وقت رمضان نديرو هكذا الصباح، هكذا ندير له حويجو كامل ونخليه كيما راهو هكذا، نغطي عليه حتى للعشوه. نقرب قريب الاذان نجيب الصفية نصفيه كامل ومن بعد نقدموه. خليه هكذا يتعطن في هذا الكشور هذو تاوعو كامل باش يدي النكهة هذيك مليحة. طق حتى نعود قريب الفطور صفيوه ونقدموه. هذه هي طريقه الشربات اللي دائما انا نديرها في رمضان، هذه هي الطريقة تاعي، ما نزيد لها حتى اضافات. ولا حبيتي ديريها شربات مقلشه ديري لها، زيدي لها باطا yaourt ذوق vanille باش ما يجيوكش الاذواق، ذوق vanille وخلطيها تجيك شربات مقلشه. mais حنا ها قلت لك ندير لها زوج مغارف حليب برك. شوف كيفاه تجي. تمد اللون هذاك ما شاء الله. لك وقت التقديم، ها صافية بسم الله. انا ما نصفيش هكذا بالكيس، نصفيها كاملة. شنو دوكا على جال التصوير باك، نصفيها كامل وحدها ونديرها في البلاره تاع كرافه، بلاره الكرافه، ونقدمها. ها الشربت ما شاء الله. لذيذة جدا. نزيد نقطع لها des tranches. مش فيه العلف هذا القارص معمر هكذا. شوف شوفوا الله يبارك، بنة ولا اروع، منعش القارص نقولوا منعش. وهنا كانت الماشينه تغسل مديره حس، سامحوني باك معذرة. ولحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله نكونوا خفاف وظراف عليكم. مع السلامة، bye bye. ما تنساوناش ال j'aime، كثرونا les j'aime، وشكرا.